الاخوان، بزاف ديال الناس كيبغيو يحيدوا البواطه هذه وكيلقاو المشكل باش انهم هاد الساروت هذه كتفلت ليهم من ال filetage. اللي غديروا هو انكم تاخذوا هاد ال axle هذا باش كنزيروا الرويضه، راه عندكم كاملين، وغتشدوا به هاد الساروت هذا. نوريكم كيفاش. طبعا الاخوان، الطريقة هي هذه، كتزيروا هاد ال axe هذا. صافي، راه الساروت كتشد بلاصتها. تاخذوا la molette، وباش يعني باش كتحيدوا هذا بحال كتزيروا شي حاجة، هي العكس ديال باش يتحل بحال هكا. نشوف.